قالوا لي روح بران انا بران انا براني. باجي من باجي قاعد سبسي. شنو؟ راني ماشي مخليها لك. عليه concurrence انت على اليوتيوب هو مقلقك غنية شنو؟ ولا لا يرابي مليح، يرابي على الاخر السبسي، يكلاش كلاشيك، يدي السبسي على عجله. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. يقول لك ما تعرفش الاستاذ ده؟ الأستاذ، تقول له شكونه؟ الأستاذ. يقول لك ممثل عظيم قوي. نعم. تقول له شو عمل ادوار؟ يقول لك لسه ما عملش. هاي صحيح. نتوجه للي يخلصوا فيهم ونقولوا لهم راكم قاعدين تدفعوا في فلوسكم احرام، وان كان هو فلوسهم حرام بطبيعتهم. رؤوف بن عمر ماخذ زيزه في مصر، بعث لك زيزه فلوس. شوقي الطبيب رئيس هيئة المستقلة لمكافحة الفساد. الفساد والله هو dossier فساد وخينا خاتيني راني. أنا مش مريجل وانت مش مريجلة، أنا مش عويقل وانت مش عويقلة. اخزل خويا شنو عاود لي السؤال سامحني؟ ولا نسيت. هلا غالب مهمتي ممكن نعمل بها ال buzz باش ناخذ risque. انا عندي عليك dossier صاحبي خطير خطير جدا. ثم سور طاح تردموا 4 اولاد، 3 منعوهم في ال bloc وطفله ماتت. هذيك دارنا وما حبش يعوض لنا حتى شيء، قال لك الخط الاحمر تابعين صالح بن يوسف. ياك قتلتوا صالح بن يوسف، مازلت تحب عنا نحن. سي شوقي جماعة الهيئة الباجي وطهور ولد وحافظ. كان في العيب فما عبرة بتبقى معاه، عارف عنا ربي عامل اللي يشوفه يراه، الخايب عمله لعور عايب واللي عيبه تراه، غايب ولا حاضر غورة ما نفوتش الغيري، غيرة تقول في غابة وعندي كان ربي كبيري، غيرة مش في الغيبة أما في اللي نساو خيري، جبورة بلاد جبورة عندي بابا عشيري.